السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أصدقائي متابعين قناة روسيا كوين، أهلا ومرحبا بكم. معكم روسيا. قبل ما نبدأ في أي كلام يا ريت نصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، واللي لسه مش مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل جرس الإشعارات عشان يجيلك إشعار بكل الفيديوهات الجديدة. حط لايك للفيديو، عايزين نوصل الفيديو ده لأكبر عدد من اللايكات ممكن. اعملوا شير للفيديو في كل مكان عشان الكل يستفاد ويربح بإذن الله. هتلاقوا تحت في صندوق الوصف قناة التليجرام، راح اشتركوا فيها عشان بننزل عليها إثباتات السحب أول بأول، وكمان بنعمل عليها مسابقات للأعضاء. هكون سايب لكم تحت في صندوق الوصف الجروب الخاص بينا على التليجرام لو حد حابب يسألنا اي سؤال او يتناقش معانا في اي موضوع. ويلا عشان ما نطولش المقدمه وندخل في شرح الموقع اللي معانا النهارده. ده يا شباب الموقع اللي معانا النهارده، ورابط التسجيل في الموقع هتلاقيه اسفل الفيديو مباشره. وعشان تشتغل على الموقع ده لازم يكون عندك محفظه الباير، ولو ما عندكش محفظه الباير هسيب لك تحت في صندوق الوصف فيديو الشرح الخاص بمحفظه الباير. الموقع ده كنا شرحناه قبل كده كتير على القناه يا شباب، وعملنا له اكتر من اثبات سحب برضه موجودين على القناه. هنشرحه سريعا كده للناس اللي بتشوفه لاول مره. لما هتدوس على الرابط اللي اسفل الفيديو هيفتح معاك الصفحه بالشكل ده. هتيجي هنا وهتدوس على كلمه تحقق فيه، هيفتح معاكم الموقع بالشكل ده كده يا شباب. هتحط هنا اليوزر نيم، وهتحط هنا البريد الالكتروني، وهتحط هنا كلمه السر وتكرر كلمه السر، وتحط هنا محفظه الباير الخاصه بيك، وتوافق على الشروط وتحل الكابتشا وتدوس سجل كده يبقى سجل معاك. طبعا انا مسجل في الموقع، فاجي هنا احط الايميل واحط الباسورد واحل الكابتشا وادوس على لياتي. وطبعا لو شفنا كده مع بعض كده يا شباب هنيجي كده هنلاقي ان الموقع شغال في اليوم الثامن في الدوره الجديده ليه. طبعا اول ما بتدخل الموقع لو انت بتسجل لاول مره او انت كان عندك ايميل قبل كده على الموقع، هتدخل بنفس الايميل وهتلاقي مع بدايه الدوره ان هو مديك هنا 100 روبل اللي بيساوي 10000 عمله من عمله الموقع. بتيجي هنا وبتدخل على شراء الطيور وبتنزل لتحت كده يا شباب وبتشتري 2 طيور بنابو 5000. وطبعا الموقع فيه 4 مكافآت: مكافاه السحب، والمكافاه اليوميه، ومكافاه كل ساعه، ومكافاه كل 5 دقائق. بتقدر انك تحصل عليهم كل يوم. وتيجي هنا وبتدخل على جمع العملات المعدنيه وبتنزل لتحت كده يا شباب وبتجمع الفضه اللي معاك، بيديك نصها لرصيد المشتريات والنص التاني لرصيد السحب. بنيجي هنا وبندوس على اجمعها كلها زي ما انتم شايفين كده، اللي هو ضاف 4 هنا و4 هنا. طبعا لو حضرتك بتسجل لاول مره وجيت ان انت تحاول تشتري طيور بيقول لك اجمع العملات اولا، هتدخل هنا حتى لو هي اصفار وتدوس على اجمعها كلها قبل ما تشتري. نيجي بقى للنقطه المهمه واللي هي نقطه السحب. لو جيت حضرتك تسحب من هنا فبتيجي بتدوس على دفع النظام، هتلاقي الموقع حاطط لك شرط دلوقتي. الاول ما كانش موجود الشرط ده، والشرط بيقول ان طلب الدفع مقبول للناس اللي جددت في الموقع ب 10 روبل. وده كان نتيجه بعض الاشخاص اللي افتكسوا طريقه كده غير شرعيه للربح من الموقع، ادت ان الموقع يحط قيود على السحب، مع ان الموقع ده طول عمره انا ساحب منه اكتر من 1000 روبل مجاني وما كنتش عامل فيه ولا ايداع. وبسبب كثره السؤال على الموضوع ده الناس على جروب التليجرام، طب نعمل ايداع في الموقع ولا لا يا روسيا؟ قلت لهم انتظروا لحد ما اجرب انا في نفسي واشوف الموقع هيفتح السحب ولا لا. وده اللي احنا متعودين عليه. وطبعا انا ما كسبتش شويه من الموقع ده، فبالنسبه لي 10 روبل مش مشكله، وهجرب ان انا اعمل ايداع بال 10 روبل واشوف الموقع هيسحب معايا ال 4 روبل ونص دول ولا لا. وبرده قبل ما نعمل كده لو دخلنا على الملف الشخصي بتاعي هنلاقي ان انا ساحب من الموقع ده 5 روبل مجاني في الدوره الجديده دي، وما كنتش عامل لسه ايداع، لسه رصيد الايداع في الموقع زيرو. وعشان تعمل ايداع في الموقع هاجي هنا وادوس على حقق للتوازن، هيفتح معانا الموقع بالشكل ده كده يا شباب. هاجي هنا واخلي دي 10 روبل بس وهبدا عمليه الايداع في الموقع. فاجي هنا بعد ما احط 10 روبل هدوس هنا على ايداع، وبعدين هاجي هنا وادوس على الدفع، هيحولني مباشره على صفحه الباير. وهاجي هنا وهختار الدفع بباير بالروبل، وبعدين هدوس على كونفيرم يا شباب، هيحولني لصفحه التاكيد الاخيره من حساب الباير. فهدوس على تاكيد، وبكده هتكون تمت عمليه الدفع في الموقع. هيرجعني تاني على الموقع زي ما انتم شايفين كده يا شباب. الرصيد هنا المفروض يكون معايا 1000، بس مع عمليه الايداع الاولى بيديك الرصيد مضروب في 3. انا المفروض عامل ايداع ب 10 روبل اللي هم 1000 قطعه، فهو اداني 3000 قطعه. فالمفروض ان انا هاجي هنا وهدخل اشتري بيهم طيور، وهنشتري 3 طيور من اللي هو سعره 1000 فضيه زي ما انتم شايفين. اشترينا ال3 طيور وخلاص خصموا الرصيد. هنيجي بقى نجرب عمليه السحب بعد التحديث الجديد واللي اجبرنا على ايداع 10 روبل. هنيجي هنا وهندوس على دفع للنظام، وزي ما انتم شايفين كده يا شباب الموقع فتح لنا امر الدفع اللي هنقدر نسحب منه ارباحنا من الموقع. وزي ما انتم شايفين انا معايا هنا 441 فضيه اهم، يعني بيساوي 4 روبل 41 سنت. قبل ما هنعمل اثبات السحب هنروح الاول على محفظه الباير وهنشوف ان انا معايا 977 روبل، وهنرجع تاني للموقع وهنضغط هنا على دفع للنظام. وزي ما انتم شايفين كده يا شباب الموقع بيقول ان هو دفع، ولو نزلنا لتحت كده هنلاقي ان هو دفع لنا 4 روبل
41 سنت بتاريخ النهارده اللي هو 17 فبراير. وعشان نتاكد هنروح على محفظه الباير ونحدث الصفحه يا شباب، هنلاقي ان الرصيد زاد هنا وبقى معانا 982 روبل. ولو دخلنا هنا على الهيستوري هنلاقي اهو يا شباب بتاريخ النهارده 17 فبراير الموقع بعت لنا 4 روبل 36 سنت. ولو دخلنا على تفاصيل المعامله زي ما انتم شايفين كده يا شباب 4 روبل 36 سنت من الموقع اللي هو عملاق ربح الروبل بيرد ماني بتاريخ النهارده اللي هو 17 فبراير 2021. اذا الموقع صادق ودفع بعد ما عملنا فيه ايداع بقيمه 10 روبل. ولو عايزين رايي الشخصي ان افضل حاجه عملها الموقع دوت ان هو حط شرط السحب ايداع 10 روبل عشان الناس اللي افتكست وعملت فيديوهات للموقع دوت وقالت لك اعمل اكتر من حساب واكتر من محفظه. عايزين نشوف ازاي دلوقتي هيعملوا لاكتر من حساب دول هيعملوا لهم ازاي ايداعات بال10 روبل. لحد كده نكون وصلنا نهايه فيديو النهارده. رابط التسجيل في الموقع هتلاقيه اسفل الفيديو مباشره. ولو انت لسه مش مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل جرس الاشعارات عشان يجيلك اشعار بكل فيديوهات الجديده. حط لايك للفيديو، عايزين نوصل الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات ممكن. اعملوا شير للفيديو في كل مكان عشان الكل يستفاد ويربح باذن الله. هتلاقي تحت في صندوق الوصف قناه التليجرام، روح اشترك فيها عشان بننزل عليها اثباتات السحب اول باول وكمان بنعمل عليها مسابقات للاعضاء. هكون سايب لكم تحت في صندوق الوصف الجروب الخاص بينا على التليجرام لو حد حابب يسالني اي سؤال او يتناقش معانا في اي موضوع. شكرا اصدقائي، الى اللقاء.